السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي، قناه مطبخ فدوى علاء للطبخ والوصفات الطبيعيه. اللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يتوصل بالجديد ان شاء الله. اليوم جيت نحضر معكم طريقه دجاج معمر. عندي دجاجه فيها تقريبا 2 كيلو من بعد ما غسلتها بالملحه والحامض. غنشرملوها وندوزو الطريقه ديال التشرميل ديال الدجاجه. غادي نديرو فيها التشرميله شويه ديال الثومه محكوكه، شويه ديال القزبر ومعدنوس، شويه الابزار، خرقوم، سكنجبير، شويه المليحه، شويه السمن البلدي، وزيت المائده، وزيت زيت الزيتون، وشويه الماء. دابا غادي نحضروا التشرميله ديالنا. غنديروا شويه ديال السكنجبير، تقريبا 2 معالق صغار. غنديروا شويه الخرقوم، تقريبا معلقه ونص، معلقه صغيره، معلقه ونص. البزار عندي حار شويه، غادي ندير غير شويه، نص معلقه. غندير شويه الملحه مع غسل الدجاج بالملحه، غادي ندير غير شويه. غادي ندير معلقه ديال السمن البلدي، يعني السمن الحر. غادي ندير قزبر ومعدنوس، تقريبا غندير 2 معالق صغار. غندير تقريبا 2 ريوسه ديال الثومه محكوكه. غادي ندير شويه ديال زيت المائده، زيت الزيتون عفوا، شويه ديال زيت المائده. وغادي نخلط هذيك التشرميله، نخلطها بالماء، شويه الماء. غنخلط مزيان ديك التوابل. غنزيد شويه الماء، غنحركو مزيان. من بعد غادي نرقدو الدجاجه ديالنا في هاد التشرميله هادي. كنشرملو الدجاجه مزيان، كنحكو داك التشرميله فيها مزيان. كندخلو التشرميله في الجناب، في الوسط. المهم دابا شرملنا الدجاجه ديالنا، غنخليوها تقريبا ساعتين وغادي نرجع معكم. بعد ما خلينا الدجاجه ديالنا ترقد ساعتين ديال المكانه، دخلت فيها التشرميله ديالها. نتوما كتشوفها كيفاش كتولي. غادي ندوزو للتعمار ديال الدجاجه. غادي نحتاجو الشعريه الصينيه، من بعد ما رقدناها في الماء طايب وقطعناها. تقريبا غنحتاجو زلافه ديال الشعريه الصينيه، زلافه صغيره. غادي نضيفو الفرماج الحمر، تقريبا ما يعادل 100 غرام.
غادي نزيدو الزيتون مقطع، الزيتون الخضر مقطع، غنديرو تقريبا 3 ديال المعالق، 3 المعالق كبار. غادي نديرو الكبيده مقطعه، درت 3 الكبيدات مقطعين. غادي نزيد شويه ديال الهريسه، بحق اللي كيبغي الحار يدير الهريسه، اللي ما كيبغيش الحار ما يديرهاش. المهم انا غادي ندير واحد شويه ديال الهريسه وشويه ديال الحامض مسير. غنديرو العطريه، غنديرو شويه السكنجبير، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال البزار، غنديرو شويه ديال الملحه. ما غاديش نديرو بزاف حقاش شرملناه في الدجاج وغاسلين الدجاج بالملحه والحامض. غنديرو شويه، هانتوما كتشوفوا الراس ديال المعلقه وصافي، شويه. غندير شويه ديال الربيع، القزبر ومعدنوس، غنديرو 2 ريوسه ديال الثومه محكوكين، غندير شويه ديال السمن البلدي، السمن الحر، غندير شويه ديال زيت البلديه، هانتوما كتشوفوا تقريبا غنديروا شي نص كاس ديال زيت البلديه. دابا غنخلطوا هاد العناصر، غادي نخلطوهم مزيان. كنخلطو مزيان حتى كيدخلوا العطور في بعضياتهم، وداك الفرماج والشعريه الصينيه والكبيدات. المهم دابا من بعد ما خلطنا هادشي غادي نعمروها في الدجاجه. هاد التعميره هادي غادي نعمروها في الدجاجه. دابا غنعمرو الدجاجه ديالنا بالحشوه اللي وجدناها. غادي نعمرو الدجاجه ديالنا بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا كنعمروها. من بعد داكشي اللي كيشيط لينا كنعمرو في الجوانب ديال الدجاجه. تقريبا هاد الحشوه اللي المقادير اللي عطيتكم كتجي نيشان في الدجاجه، كيشيط لكم حتى حاجه. يلا كتجي الدجاجه عامره. من بعد ما كنساليو التعمر ديال الدجاجه كنجمعوا الدجاجه باش كنخيطوها بهاد الطريقه هذه. غادي نخيطوها ديك الساعات غادي نرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما خيطنا الدجاجه ديالنا كتجي بهذا الشكل هذا، هانتوما كتشوفوها مخيطه مزيان وجمعت ليها الرجيولات ديالها. المهم كتجي بهذا الشكل هذا. غادي نجيب المول اللي غنحطو فيه الدجاجه،
كندهنوها بالزبده، كندهنو المول كامل بالزبده. ملي كندهنو المول كامل كنحطو الدجاجه، في المول ديالنا. وكندهنوها بالزبده، كندهنوها مزيان باش كيجينا داك اللون مذهب. الصراحه كتجي غزاله. الصراحه الطريقه كتجي بنينه من بعد ما كندهنو، الدجاجه ديالنا كامله. كنشعل الفران ديالنا باش غادي ندخلوها. دابا شعلنا الفران ديالنا، درنا ساعه ونص، درنا 250 درجه، وشعلنا الفران شعلنا غير لتحت باش طيب لينا الدجاجه ديالنا. المهم ريقلنا الفران، غادي نحلوه وغادي ندخلو الدجاجه ديالنا. ملي غندخلو الدجاجه ديالنا شاعلين عليها غير لتحت حتى طيب. من بعد من غطيب غادي نخليو 5 ديال الدقائق، غادي نشعلو الفوق باش تاخد اللون الذهبي. بعد ما ردينا الدجاجه ديالنا تطيب، دابا نوجدو المرافقات ديال الدجاجه. عندي خضيره، سلقنا خضيره ديالنا بالماء والملحه. عندنا جلبانه، بطاطا، اللوبيا وخيزو. غادي نشحروهم شويه ديال الزبده، شويه ديال الابزار، شويه المعدنوس. المهم غادي نشحرو حاجه بحاجه، وان شاء الله غادي نشوفوا الشكل النهائي ديال الطبق ديالنا. كان هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاجه ديالنا ديال اليوم. الصراحه كتجي غزاله، كتجي بنينه شكلا ومذاقا، كتجي هشيشه. كنتمنى تشاركوها مع الاهل والاصدقاء. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي رطبه كلها، وكتجي معلكه من الداخل. هذاك الفرماج كيعطي ديك التعليكه لداخل، كيجي الصراحه كيجي بنين. كنتمنى تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من اللايكات والاشتراك في القناه والتعاليق ديالكم. وشكرا، نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.